السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتنا الجزائريين والجزائريات، هذه فيديو خفيف ظريف درتها اني جيت هذا وين كنت ناكل في الدوباره. ايا وجيت لقيت بعث لي واحد من الجماعة، بعث لي فوطو على حاطها هذاك، تشوفوا هذا الحمار انوار مالك. هاي وين قال لك العثور على اوراق من العملة الجزائرية بحجز عسكري في سوريا. كبيرة يا جدك، كبيرة. با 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 مرتزقة، دراهمنا مرتزقة. ودي والله يا انور مالك، اسمع انت مهبورك، ودي طيح عليك بالتيه انت فوق ضالع. تعجبني يا انور مالك، والله الا تعجبني. المهم هذا حبيبنا انور مالك قال لك يا ودي دراهم وراه لقاوها في حاجز عسكري، ولقاوها عند واحد عسكري، دراهم دزاير 1000 دينار 100. اسمع خاين، اسمع انور مالك، اسمع. اول شيء احنا الجزائريين مع سوريا خلاص، بان اللعب، نوقفوا مع اسرائيل اللي قصفت دمشق، خلاص حمار فيق، والله نجيب لك نسيبك يعاود يبطك يعطيك طريحه. والله تسكت نجيب لك نسيبك، وراه نسيبو، جيبوا له نسيبو، جيبوا. ودي انور مالك والله كل ما تخرج نضحك، عارف تكلون. المراقب العربي الاسبق انور مالك. ودي انور مالك وحدك تسيلي ما تحت الحيط يا ودي. ايوا نكتب لهم ايوا شغل كبيرة كيما رابط الخبر من المصدر. قال لهم الجيش الحر، هذه راه تخرع، راه قليط، روح قال له انت خاين، انت هربت من الجزائر نهار اللي كانت مخلطه هنايا ودرت روحك وسماه وطلبت اللجوء السياسي، اودي ترخيص. انت وين ما كان شوف انت تمشي مع الواقف. هيا غير عاود رجعت الجزائر normal، من رجع وانا عم بوتفليقه ومنه وانا مراقب عربي. تمشي مع الواقف تايا، واللي خلصك اكثر يدي اكثر، انت ماكش جزائري. وتحياتنا لخونا هاوينا هادي ديزاد، او رد عليه رد مليح، سمعتني. المهم بارك الله فيك سي انوار. المهم اسكت علينا لا نجيبو لك نسيبك، والله اني عاود يعطيك طريحه، يضرب نسيبك ضربه حماري. نهار اللي ضربك، نهار اللي شفت تصويرتك ضاربك تقول فات فيك كاميو، فات فيك بيرلي.